محمد الشرقي اللي قدموا خدمات عبر 5 سنوات في شارع المتنبي وفي قشلة الأحرار تحديدا. اليوم راح نقول اللي أسس هذه الفرقة هو محمد الشرقي وبعض الزملاء اللي ساعدوه. اليوم راح نكرمهم باسم شركة نور الهدى للنقل البري بإدارة المدير المفوض رياض الربيع. عندنا درع ابداع وعندنا شهادات تقديرية، نتمنى ان ما نكون ثقيلين عليكم. الشهادة الاولى يقدمها الاخ الزميل ابو ياسر الياسري للفنان محمد الشرقي. ابو ياسر الياسري يقدمها للفنان محمد. شو صار؟ محمد الشرقي هو المؤسس لهذه الفرقة اللي تقدم خدمات مجانية عبر 5 سنوات في قشلة الأحرار. حيوب الصفقة. أيضا عندنا الشاعر الثاني الموسيقار حسين الساري يقدمها. حسين الساري. لا احد طلابه، استلم احد طلابه. ايضا حسين الساري. يتقدم الدكتور فداء النقيب لتسليم شهادة تقديرية للفنان الكبير والجميل حسام السلطاني. حلو، حسام السلطاني انا من المعجبين به وعلى طول ادز له like وصور جميلة. ايضا مستقبله ملحن كبير. دكتور فداء النقيب يقدم لكم بعض الاعشاب الطبية عبر اذاعة ديموزي والالباب والفلوس عليه. شكرا دكتور. ايضا معنا تكريم اخر للفنان علي الحيداوي، يستلم الاخ محمد الشرقي خربة البرمجة علينا. ايضا عندنا تكريم شهادة تقديرية ولي صيودي قدمه عباس خير الله عبد، يقدمه الاخ الاعلامي عباس خير الله. ماكو تصفيق، شكرا. ايضا عندنا شكرا بس التوضيح، شكرا شكرا استاذ، شكرا. ايضا عندنا تكريم للعازف محمد قاسم منذر الخباجي، قدم منذر احد المصورين والاعلاميين اللي خدموا الثقافة البغداديه والعراقيه من خلال توثيقهم لكل البرامج. منذر الخفاجي يقدم الشهادة التقديريه. من عندنا ايضا تقديرا لجهوده حسن الساري تتقدم الست الجميلة الرائعة الشاعره المبدعه الحبيبة اللي تقدم برامج في كل مكان، ايضا مشاكسه مثلي زينب الصافي، قدم الشهادة التقديريه. صفقة حلوة، صفقة حلوة. حلو. زينب الصافي جميلة في تقديمها لكل البرامج اللي يقومون بها الشعراء والأدباء والسياسيين. نتمنى التوفيق للجميع. شكرا للست زينب. أيضا عندنا شهادة تقديرية أخرى، الفنان مضر عبد الزهرة. نتمنى من الأستاذ عبد الله الكعبي. ايوه، عبد الله الكناني، الكناني، عبد الله الكناني، اعلامي في المتنبي، ايضا محلل سياسي، خدم الثقافة العراقية من خلال تقديم البرامج في ساحة القشله وساحه الاحرار وفي شارع المتنبي. ايضا عندنا شهادة تقديرية اخرى، العازف عمر الطائي، العازف عمر الطائي، تقدم بتقديم الشهادة التقديريه الاستاذ عباس زبيدي، رئيس جمعية حقوق الانسان في العراق، اللي ما قدم كل شيء. شكرا شكرا شكرا. الارامل والايتام مليانة البلد. شكرا. ايضا عندنا شهادة تقديريه، اوه، يوسف الربيعي، شهادة تقديرية اخرى. من اللي راح يقدم لنا؟ نتمنى من صباح الكعبي، الفنان التشكيلي صباح الكعبي، يقدم الشهادة التقديريه. الفنان صباح الكعبي احد التشكيليين العراقيين الموجودين في الساحة العراقية. ايضا عندنا، ماكو تصفيق، عبالك لا عبره والربع. شكرا شكرا استاذ صباح، شكرا. ايضا عندنا شهادة تقديرية للفنان الحلو الجميل اللي خدم الساحة الفنية والطرب العراقي، الفنان المميز رضا البياتي. يتقدم الاخ الزميل الاعلامي احمد السراج بتقديم شهادة تقديريه. انا اسف، تغير البرنامج. okay، يلا، احمد البياتي فنان جميل، لو شوي اطول بشرفي دا انطي اختي. ما حد. يلا، ايضا شكرا. الفنان الملحن الجميل يمكن مو موجود. كرار كرار. اللي احبه واقدم له اكثر من نص ونص ونص وكل الدواوين مفتوحه، لعلي الرامي، علي الرامي، علي الرامي المختفي. نتمنى من الاخ والله سعد الشريفي، الشاعر سعد الشريفي، ان يقدم الشهادة التقديريه للفنان الكبير علي الرامي. حبيبي يا هاجرتنا ورحت ما تقول لي رايح وين، ما تلقى مثلي ارض بها عطر الحسين. الله، علي الرامي. مرة اخرى نعود، جمال الاسمر، الفنان الجميل باخلاقه وحلو. نتمنى من الزميل العميد الركن جمال الطائي، العميد الركن جمال الطائي، قدم له الشهادة التقديريه للاخ فنان الجميل. يقولون زعلان علي انا، والله لا زعلان عليه ولا ما بس القابل. حلو، امسية حلوة ان شاء الله، راح نمتعكم باغاني جميلة بغداديه. اكيد دكتور هاشم غادر الموضوع. دكتور هاشم، ايش عندنا بعد تكريم؟ جمال. المصور حيدر الزيدي يقدمها الى الاستاذ الشاعر الكبير هادي السراج او حسام السلطاني وهادي السراج، ما في مشكلة، يقدمها له. Okay. ايضا الفنان المصور محمد عقيل السعدي، ايضا هذا خدم الثقافة العراقية، يقدمها الى الاعلامي الكبير الاستاذ السيد كاظم الحسيني. كاظم الحسيني ايضا من رواد المتنبي ومتمكن ان شاء الله. يا ربي ان شاء الله نخدم الثقافة العراقية ويرجعون عاد المنحى المليون دينار. ايضا عندنا قلادة الابداع، قلادة الابداع. حبيبي حبيبي. قلادة الإبداع للفنان الرائع الكبير المسرحي والشاعر المميز أحمد صباغ. نتمنى من الأستاذ أثير البغدادي أن يقدم له قلادة الإبداع. والله احنا صرنا ثقيلين، بس اعطونا بس دقيقتين بعد. أحمد الصباغ كاتب مسرحي وممثل ومترجم للثقافة العراقية الجديدة اللي كلها قتل. وأثير البغدادي عن وكالة الأنباء العراقية. حبيب قلبي، حبيب، يستاهل، يستاهل حمود حبيب. مبروك مبروك مبروك. اكيد ثقلنا عليكم، طول دقيقه وقعدنا. مرش. ايضا عندنا درع الابداع للكبير الشاعر المميز اللي خدم الفن واللي كتب لحسين البصري ولعدة مطربين عراقيين، الشاعر المميز هادي السراي. يقدم له درع الابداع الاستاذ مجيد الفيل. حبيبي استاذ، جاكم استاذ مجيد عنده كلمه يقولها، تحكي. طبعا ايامكم سعيده وكل عام وانتم بخير. انا احسكم كلكم عائلتي، كلكم عائلتي، وهاي منظر الوطن. على خيط الشمس تصحى العصافير، وقبل خيط الشمس على خيط الشمس تصحى العصافير، وقبل خيط الشمس اصحى على شوفك. انا وياك ليل نهار موجود، ولك اشتاق لو لحظات اعوفك، لو وسط القلب دقه وبسامير، ولو شلال دمه ما اروح.